انا خاطب بقالي 5 سنين. كانت صعبة عليا الفترة دي لان مفيش، يعني كل سنة بقول السنة الجاية السنة الجاية السنة الجاية انت يعني. عندك كام سنة دلوقتي؟ انا عندي 37 سنة. 37 سنة. قررت ان انا اسافر واجتهد واعمل وكلام من ده، فحاولت ان انا اجي. بس كانت يعني الفكره كانت ان انا اجي هنا كانت صعبه شويه في الغابات والمشي. انا قعدت في الغابه حوالي 4 ايام من غير اكل وشرب وكده، وكنت هموت يعني. بس الحمد لله ربنا برضو قدرني ان انا هقوم واكمل واوصل للي انا عايزه. الحمد لله ان انا ربنا وصلني للمكان ده، اللي انا احسن ظروفي واحسن دخلي واحسن مستقبلي عشان الانسانه اللي انا واخدها دي. يعني هي الوحيده اللي وقفت جنبي يعني بعد ربنا. هتنزل تتجوز امتى؟ الله اعلم، يعني انا لسه جاي بقالي 12 يوم. فالوضع اللي انا كنت بقابله في مصر نفس الوضع اللي انا بقابله هنا، المصريين والمعامله يعني صعب. صعب جدا. يعني تشتغل مع واحد مقاول ممكن ياخر فلوس، ممكن ياكلها عليك، حاجات كتير قوي عشان اخد الانسانه اللي هي وقفت جنبي واللي هي استحملتني، واللي احنا بقى نبقى مع بعض وكده. فان شاء الله ان شاء الله زي ما وعدتها ان شاء الله اكون قد الوعد ان شاء الله. طب انت شغال دلوقتي في ايه؟ اللي بيجي لي بنزله في اي حاجه. ما بتقولش لا؟ لا ما بقولش لا، الرزق ما بيتقالوش لا. عندي يقين بربنا ان ربنا هو الرزاق، هو اللي بيتحكم في الكون ده كله. وانا بوعدها ان شاء الله من هنا، اللي انا ان شاء الله قد الوعد اللي انا وعدته لها ان شاء الله.